هذا البيت عندكم بسوريا في قذيفة، يعني هاي شو؟ هاي قذيفة. نازلين ولا ما انتم نازلين؟ قاعدين هون؟ قاعدين لحتى الله يفرجها. المي يوم يبكي ولد يا مأمون، يوم يبكي ابنك يقول لك بدي مي، وما بتقدرش تعمل له مي. الوالد هون ولا بسوريا؟ لا بسوريا. يعني اللي بده يضل شغله مش مرتاح لها ما بيمشيش الحال، يعني النوم وموت نفس النتيجة.